cyber world. I am the mysterious hacker profiled. Codes are my weapons, exploring the unknown cyber realm. أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن كود بسيط بيستخدم الذكاء الاصطناعي عشان يترجم جمل من الإنجليزي للعامية المصرية أو لأي لهجة عامية تانية، وبالتحديد زي اللهجات الشامية السوري أو اللبناني. يلا بينا نشرح الكود سطر بسطر ونقول ده إيه ببساطة. أول حاجة هنثبت المكتبات اللي هنحتاجها، وده كأننا بنقول لجهازنا من فضلك دون الأدوات أو البرامج الصغيرة اللي هنستخدمها في الكود ده، ودول اسم مكتبتين: ترانسفورمرز اللي فيها نماذج الترجمة، وتورش اللي بتساعد النموذج يفهم ويتعلم. بعد كده بنستورد الأدوات اللي هنشتغل بيها، بنقول لبايثون حضر لي الأدوات دي علشان استخدمها جوه الكود زي ما بتجهز شنطتك قبل ما تنزل. وهنا هنشوف ده في import torch اللي هي تاني واحدة دي. بعد كده بقى هنحمل النموذج اللي هيترجم الكلام. طب ايه بقى ده؟ هنا كأنك بتقوله هات لي المترجم بتاع شركة فيسبوك اللي اسمه NLLP 200، والنموذج ده بيعرف يترجم بين لغات ولهجات كتير مش بس انجليزي العربي. هتلاقي عندك هنا اسم النموذج، واللي ما يعرفش ازاي بنوصل لاسم النموذج بنروح على هاجنج فيس وبنبحث على موديلز الترجمة وبتختار اسم الموديل اللي انت عايز تشتغل عليه، واحنا هنا اخترنا NLLP 200 من فيسبوك. في الفاريبل اللي اسمه text هنا هنضيف بقى الجملة الإنجليزي اللي احنا أصلا عايزين نترجمها، ولتكن مثلا أنا رايح السوق أشتري خضار وفاكهة، تحب تيجي معايا؟ ده يعني قلنا ده هنا كده كمثال. هنترجم النص بقى هنا باستخدام النموذج اللي هو text translated. أحب ألفت نظرك هنا لحاجة، إنك هتلاقي إن السورس لانجوج هنا English Latin، وده معناه إن اللغة اللي هيترجم منها هي إنجليزي لاتيني. طيب التارجت لانجوج بقى هنا ركز معايا هنا فيه، هتلاقي مكتوب قدامك هنا ABC Arab، وده كود اللغة أو مش اللغة، كود اللهجة اللي احنا بنترجم إليها. ولتكن مثلا هنا اللهجة الشامية اللي بالعربي هتلاقي عندك ARZ Arab ديت لو انت عايز مثلا تترجم للعامية المصرية، وهتلاقيني هنا جايبالك أكواد كتير للهجات مختلفة علشان تقدر بسهولة تختار اللهجة اللي انت عايز تترجم ليها. وهنا في الاوتبوت هتلاقي بقى في print text translated دي نلاقي بنقول للكمبيوتر وريني الترجمة اللي طلعت طبعا باللغة باللهجة اللي احنا اخترناها فوق في السطر اللي قبله وكتبنا الكود بتاعها. الخلاصة هنا إيه؟ إن الكود ده بكل بساطة بيخليك تترجم جمل من الإنجليزي للغة العامية العربية باستخدام الذكاء الاصطناعي. الموديل ده نفسه من فيسبوك، سهل تغير اللهجة وتخليها مصرية لو عايز، لشامية وهكذا. بس نغير الاختصار طبعا اللي في السطر اللي هو له الأكواد اللي أنا سايبها لك في الفيديو برضه هنا. طيب النموذج ده ممكن يفيدك في إيه؟ لو بتبني تطبيق بيكلم الناس بلهجتهم النموذج ده هيفيدك، ولو بتترجم محتوى السوشيال ميديا يكون قريب للناس برضو النموذج ده هيفيدك، ولو بتعمل شغل في خدمة العملاء وعايز تبعت ردود مفهومة ومريحة، أو حتى لو بتتعلم لهجة جديدة وعايز تشوف الجمل مكتوبة بيها إزاي، ده برضو ممكن تطبقه على النموذج اللي احنا اتعلمناه النهاردة. النموذج ده أداة قوية تقدر تساعدك توصل كلامك لأي حد في العالم بلغته أو لهجته بشكل طبيعي وسهل. وبكده وصلنا لنهاية حلقتنا. أنا إيمان علي ودي سايبر توكس.